مورينجا السنه دي ولا هو انا اكلتها اوريدي فمش عارفه اكلها تاني ولا، بس الصراحه احب اكلها تاني لان بحب الرنجة اكتر الصراحه من الفسيخ. مش عارفه يعني رغم ان انا بحب الموالح بس صراحه ملوحه الفسيخ زياده عن اللزوم قوي، فبحس ان انا مش بقدر اكتر منها، انما الرنجه بدب فيها بقى وبصل بقى وطحينه والحاجات دي تحفه. اكيد طبعا اكيد طبعا اكيد. ايه اكيد هاكل الفسيخ ورنجه ولا فسيخ بس؟ لا فسيخ ورنجه. الفسيخ بيبقى صعب يعني، الطعم بيبقى زي ما بتكهرب كده مبيبقاش حلو. انا بحب الرنجه والفسيخ من زمان، والدتي طلعتني عليهم. ولا فسيخ ولا رنجه ما بحبهمش، طعمهم غريب. بعشقهم طبعا، ويعني هو على طول الاعياد عموما بتحبي لما بيجي وقت شم النسيم بقى والاطفال ويتلون على البيض والحاجات دي، فبتبقى كل فتره بنبقى مستنيينها اصلا. هناكل رنجه بس فسيخ لا، بحبوش بحبوش مش حلو. ولا بحب الفسيخ ولا بحب الرنجه. اكيد ده شم النسيم يعني، كل سنه لازم ناكل فسيخ ورنجه يعني. انت بتحبهم يعني جدا؟ لا طبعا. ليه كده؟ ما بحبهمش، باكلهم بس مش كتير.